بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نشوفوا في هذا الفيديو العروض ديال كازيون اللي غيبداو ان شاء الله من نهار 25 وغيساليو نهار 1 في شهر 10. بالنسبة لاول عرض كاينه هاد الثلاجة هادي، الشكل ديالها زوين، جاية باللون الاسود، لونها كحل، ال garantie فيها عام كما كتشوفوا في الصورة. بالنسبة للسعة ديال هاد الثلاجة هادي فهي كتهز 95 لتر. بالنسبة لل réfrigérateur كتهز 67 لتر، ال congélateur اللي هو الفوق كيهز 28 لتر. بالنسبة لل classe هي classe F. بالنسبة للبيبان فيها جوج ديال البيبان. الابعاد ديالها فيها 45 على 5 على 52 على 85 سنتيمتر، شركة الاسكا. بالنسبة للثمن فهي كتبقى ب 34000 ريال قل 10 دراهم، بعد ما كانت دايرة 2000 درهم قل 10 دراهم تنقصت فيها 6000 ريال. الثمن في الصراحة زوين مقارنة مع المواصفات ديال هاد الثلاجة هادي. كنتمنى اللي شراها يعاود لينا كيفاش خرجت ليه. بالنسبة لهاد الثلاجة هادي غنشوفوا العرض الثاني ديال هاد الفران الكهربائي. غادي نشوفوا المواصفات ديالو. فران كهربائي ديال شركة كنز، هو في stock illimité، يعني غيكونوا غير شي عدد قليل، شي جوج او ثلاثة مثلا في كل محل. بالنسبة لل garantie ديالو فيها عام. كيجينا ب السعة ديال 50 لتر. كاينه واحد la lampe de four، كاينه واحد البوله كتكون داخل في الفران باش كتشوف فيها داكشي اللي كيطيب عندك. بالنسبة la classe classe A plus من ناحية ال consommation ديال الضوء. الابعاد ديالها 59.1 على 59.7 على 52.5. بالنسبة للثمن ديالها فهو كيبقى ب 26000 ريال قل 10 دراهم، بعد ما كان داير 38000 ريال نقصت فيها 6000 ريال، يعني ثمن جد مناسب بالنسبة لهاد الفران الكهربائي. هاد الشركة ديال الكنز يعني شركة مزيانه، يعني كتصايب شي حاجة اللي زوينه، حيت حنا بحكم عندنا واحد المولينيكس ديالها خدامه لينا مزيان الشركة ديال الكنز. فبصراحة الثمن باش دايرين حاطين كازيون هاد الفران هذا، باش غيحطوا هاد الفران هذا، راه ثمن مناسب. ننتقلوا للعرض الثاني. كاين هاد التليفونات ديال شاومي، حتى هما فيهم garantie ديال عام. بالنسبة للمواصفات ديال هاد التليفون هذا غنحاول انني نقربكم منه. كاين فيه ال mémoire ديال 4 جيجا على 128 جيجا في ال RAM، 24، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، 4 جيجا في ال RAM على 128 جيجا في stockage. بالنسبة l'écran فيها 6.88. بالنسبة لاندرويد فيها اندرويد 14. فيها المعالج ديال octa-core على 2 على 2 جيجا هرتز. المهم باقي المواصفات. بالنسبة لل batterie كاين batterie 5160، يعني راه غيشد لك ال charge بالنسبة لك تي من الناس اللي كيخدموا بالتليفون بزاف. فيه double caméra 50 ميجا بكسل. بالنسبة للابعاد ديال التليفون فهم كيبقى ب 179 على 77.8 على 8.2 ملم. فيه ال garantie ديال 12 mois كما قلت لكم عام. بالنسبة للثمن ديالو فهو كيدير 22000 ريال قل درهم، بعد ما كان داير 28000 ريال، عفوا، بعد ما كان داير 30000 ريال قل درهم نقصت فيه 8000 ريال. نشوفوا العرض الاخر ديال هاد الساعات الالكترونية ديال الاطفال. بالنسبة للثمن ديال هاد الساعات كيبقى ب 120 درهم، نقصت فيهم 80 درهم، يعني 2400 ريال باش غتلقاوهم ان شاء الله في الكازيون. كانوا كيديروا 200 درهم. بالنسبة لهاد الساعة هادي فساعه tactile فيها 144 على 240 على 240، فيها ال capacité ديال 3080 في ال batterie، فيها الكاميرا، vocal، GPS، فيها l'Android ديال autonome toujours، فيها ال RAM ديال 32 ميجا بايت ال RAM، stockage تا هو 32، carte SIM، يعني جميع المواصفات اللي كاينين في ديال هاد المكانة حاولوا تقلبوا عليهم في جوجل. بالنسبة اللي بغى يقتني للطفل ديالو، لولدو، المكانة هادي فهي مكانه اللي زوينه، الشكل ديالها زوين، الثمن ديالها تا هو مناسب كما حاطه الشركة ديال كازيون. بالنسبة للعرض الاخر جي نشوفو حتى هو العرض ديال هاد السداري هذا. هاد السداري ديال شخص واحد، فيه وقيله l'éponge وفيه الكاتري ديالو معاه ديال العود. بالنسبة لل garantie فيه 5 سنين. بالنسبة. الابعاد ديال هذا او المسافة ديالو، la barre ديالو كيبقى 190 على 90 على 26. كيجيب هذا اللون ديال ال blanc cassé، ابيض او blanc cassé عفوا. بالنسبة ال couleur diamant، يعني couleur قريب شوية للابيض من ناحية اللون. بالنسبة لهاد الافرشه ديال الوسايد، كاين افرشه ديال الوسايد او الغطاء ديال السرير، يعني ديال هاد السداري هذا، كيبقى ب 80 درهم، ناقصه فيه 50 درهم بعد ما كان داير 2400 ريال، 2600 ريال. بالنسبة لهاد الثمن ديال هاد السرير ما قلتش لكم الثمن ديالو، فهو كيبقى ب 12000 ريال، نقصت فيه 6000 ريال بعد ما كان داير 19000 ريال او 18000 ريال عفوا. نشوفوا العرض الاخر ديال هاد الغطاء ديال السرير بالنسبة لشخص واحد، هذا كيبقى ب 80 درهم. غالبا هذا العرض ديال هذا كماله ديال هذاك العرض ديال السرير الفوقاني اللي شفتوه في الفيديو. كيجيب العبار ديال 90 على 200 سنتيمتر. بالنسبة للمادة ديال البوليستر فيها 80%، 20% ديال القطن. ال couche inférieure 100% PVC. بالنسبة للثمن كيبقى ب 80 درهم، تنقصت فيه 20 درهم بعد ما كان داير 100 درهم. عرض صراحة زوين. اجي نشوفوا العرض الاخر ديال هاد les جوج ديال les hachoirs ديال الشركة ديال كنز. Hachoir اللي كتجيب جوج ديال الطحانات، وحده كطحن غالبا التوابل او كطحن الربيع، وحده كطحن الكفتة. بالنسبة كتستحمل 1000 واط، السعة ديالها 3 لتر، 3 لتروات. بالنسبة للثمن كتبقى ب 3600 ريال بعد ما كانت دايرة 2600، نقصت فيها 50 درهم. غادي نشوفوا العرض الاخر ديال هذا ال casque Bluetooth. هاد ال casque Bluetooth اللي كيدير 3000 ريال بعد ما كان داير 5000 ريال، تنقصت فيه 5000 بعد ما كان داير 5200 ريال، تنقصت فيها 2200. بالنسبة للمواصفات ديالو كاين فيه البلوتوث، كاين فيه ال port Bluetooth، كاين فيه عفوا بلاتي نرجع الصورة كما كانت في الاول. فيه 10، فيه la charge ديال 10 minutes، يعني كيتشارجا في اقل وقت. بالنسبة le haut-parleur كي diamètre le haut-parleur 40 ملم. بالنسبة غالبا واقيلا المدة ديال ال charge كيبقى شاد 65 ساعة. بالنسبة ال type ديال ال charge فهو type C، شركة ديال اوريمو عفوا، اوريمو، شركة ديال اوريمو. الثمن جد مناسب مع المواصفات ديال هذا ال casque هذا، فراهم دايرين تخفيض ديال 100 100 2400 ريال، 2200 ريال، فراه صراحة زوين. اجي نشوفوا العرض الاخر ايضا ديال هاد جوج الاوعية ديال الماء، قرعه ديال الماء، دوك القراعي ديال الزجاج كيكونوا ديال الماء، وحده ديال نص لتر وحده ديال لتر ولا روب. وحده دايرة 720 ريال والاخرى دايرة 30 درهم، وحده منقص فيها 14 درهم والاخرى منقص فيها 10 دراهم. يعني اثمنه بالنسبة لهاد الاوعية راهم زوينين. والزجاج راه ديما ما تخافش منه، يعني ما كيصيبش، ما فيهش تسمم، يعني زجاج صحي بالنسبة الا بغيتي دير فيه الماء، والشكل ديالهم راه زوين. بالنسبة لهاد الكيسان هادو pack اللي فيه 6 كيجيب 260 ريال. بالنسبة لهاد العرض تنقصات فيه 7 دراهم بعد ما كان داير 20 درهم. كيجيب السعة ديال 200 مليلتر، يعني بصراحة زوينين حتى هما كيسان ديال القهوة. شوفوا العرض الاخر ديال هاد المكبر هذا، كيجي معاه microphone، télécommande ديالو، les accessoires ديالو، فيه البلوتوث، فيه carte SD يعني carte mémoire، فيه USB بلاصة USB، فيه الراديو غالبا، فيه 7 الالوان، فيه ال haut-parleur، فيه بزاف ديال الالوان. كيبقى لكم السيدي ب 3600 ريال على 5000، كانت في 5000 دارت 3600، نقصت 70 درهم. يعني صراحة عرض حتى هو زوين ديال هاد المكبر الصوت. بالنسبة لهاد les packs ديال الكيسان هما بحال نفس الثمن ب 280 ريال، تنقصت فيهم 6 دراهم بعد ما كانوا دايرين 20 درهم. يعني تختار اللي بغيتي، يا هاد الشكل يا هاد الشكل هذا، نفس غير هادو ديال 110 مليلتر السعة ديالهم، هادو ديال 200 مليلتر، هادو كيتباعوا ب6 والاخرين حتى هما ب6، 6 ب 280 ريال. انت كتختار شنو بغيتي. الشركة ديال نوبل هوس. المهم عرض زوين. كاين هاد الاغطيه هادو ديال السرير، كل حاجة وثمنها. كاينين عفوا كاين كل حاجة والعبار ديالها من الصغير حتى الكبير. المهم ثلاثة ديال هاد السلات اللي كتشوفوا في الصوره، ثلاثة بهم كيديروا 80 درهم، كانوا دايرين 2600 ريال، عفوا صحيح 2600 ريال، دابا ولاو دايرين 1600 ريال، تنقصت فيهم 1000 ريال، يعني زوينين حتى هما. هنايا كاين هاد الغطاء ديال الكنابيات، كما كنشوفوا غطاء ديال ال fauteuil او ال canapé هذا بهاد الالوان اللي كتشوفوا كيدير 3000 ريال، فيه 100% بوليستير، كيجي بالعبار ديال 220 على 240 سنتيمتر، فيه الالوان كما كتشوفوا، كيجي بالوان ديال ال turquoise، كاين اللون الزرق، كاين اللون كحل، كاين اللون ال gris، كاين اللون الكرونه. المهم بزاف الالوان، غير ملي غتمشيو تما راه غيبان لكم الالوان كثيرة كاينه، 8 ديال الالوان، راه تبارك الله تختار اللي بغيتي. المهم منقوصه فيه 1000 ريال، يعني عروض الصراحة حاطهم كازيون راهم زوينين. كيبقى لنا اخيرا هاد ال Moulinex هادي ديال 15، كيجي معاها هاد الكاس ديالها 3 pièces، كيجي معاها فيها الكاس وفيها هاد الكاس ديال التوابل وفيها الطحانه بالسعه ديال الاطر ونص. بالنسبة للكاس الخلاط كيتحمل غالبا 1000 واط، انا ما مذاكرينش المواصفات. المهم انا قلت لكم غير المواصفات ديال هاد الكاس هذا، كيتحمل السعة داك الكاس كيتحمل ديال الاطر ونص، يعني اطر ونص تطحن لك العصير ولا داك الشيء اللي بغيتي تطحن. بالنسبة للثمن ديالها فهي كتبقى ب 3600 ريال، منقوصه فيها 1000 ريال بعد ما كانت دايرة 2600 ريال. حتى لهنا غنكونوا سالينا هذا الفيديو هذا. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ديروا لينا اشتراك و like في القناة ان شاء الله. اي حاجة جديدة راه غنوافيكم بها، غنصور لكم الا قدرت ندخل المحل ديال كازيو ان شاء الله نهار 25، غنحاول نصور لكم بعض المنتجات تشوفوهم بالفيديو ان شاء الله، باش نعرف حتى ال qualité ديالهم كيفاش دايرة. يعني في الصورة راه كتكون شكل، ولكن في ال qualité ديالها الا شفتيها بالعين ولا قستيها بيدك لمستيها راه كتكون شكل اخر. يعني تنحاول نصورها، نحاول انني نصور لكم الفيديو ديال هذا المنتج، فيديو فيه هاد المنتجات اللي حنا شفنا في هذا الفيديو هذا. وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله.